السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مع حلقة جديدة من حلقات تعلم مهنة مساعد صيدلي في بيتك. تعطلنا عليكم، لكن كنظن كانت فرصة باش تهضموا الحلقات القديمة وتمكنوا منهم. الحلقة ديال اليوم غادي نتكلموا على مسكنات الألم، وبالأخص على المكون الأساسي الباراسيتامول. لو باراسيتامول مسكن الآلام والحمى. لو باراسيتامول كما قلنا مسكن الألم والحمى، أنالجيزيك أنتيبيريتيك. وكيتوجد هذا المكون الأساسي في أندول 1 غرام كومبريمي سامبل، أندول 1 غرام كومبريمي سامبل، أندول 500 كومبريمي سامبل، أندول كومبريمي effervescent 1 غرام effervescent، و أندول 500 كومبريمي effervescent. effervescent هو اللي كيدوب في الماء، و كومبريمي سامبل هو الكينة العادية. ودائما سي بي كترمز الكومبريمي، و اف ار كترمز الافيرفيسون اللي كيدوب. وكيتوجد الباراسيتامول في اندول سوليسيون. هاد الاندول سوليسيون هذا محلول كيتعطى للاطفال الصغار والرضع حسب الوزن. وكذلك كيتوجد الباراسيتامول في 7500 كومبريمي سامبل، 7500 كومبريمي سامبل، و في 7500 كومبريمي effervescent يعني اللي كيدوب في الماء، و في 7000 1 غرام كومبريمي سامبل، و في 7000 1 غرام كومبريمي effervescent. دائما effervescent كنقصدو بها الكينات اللي كيدوبو في الماء، و كومبريمي سامبل الكينات العاديين. 7500 ساشي اس تي اس، ساشي خنيشات للكبار، و في 7000 سيبوزيتوار، 7000 سيبوزيتوار قويلبات، 7000 سيرو للأطفال والرضعاء، 7200 سيبوزيتوار قويلبات الأطفال من سنتين الفوق، و 7150 للأطفال من سنة سيبوزيتوار، 7150 سيبوزيتوار ابتداء من سنة، الأطفال ابتداء من سنة، و 7300 سيبوزيتوار ابتداء من 5 سنوات. كما قلت لكم هاد 6000 المكون الأساسي ديالو هو لو باراسيتامول. والباراسيتامول هو مسكن الآلام والحمى. يعني ما كيجي شي حد كيقول لك راني مريض دارني راسي وطلع عليا السخانة، أول حاجة يمكن تبدا بها هو لو باراسيتامول. يمكن لك تعطيه أندول أو 6000 كيتكونوا من المكون الأساسي لو باراسيتامول. كذلك كيتوجد الباراسيتامول في دوليبران. ما كنظنش شي واحد ما كيعرفش دوليبران. دوليبران
500 comprimés effervescents، يعني الكينة اللي كتذوب في الماء وكنصحو بها الناس الكبار. و دوليبران 500 comprimés simples، كيفضل الكينة اللي ما كتذوبش الماء. دوليبران 500 comprimés simples. و دوليبران 1 غرام comprimé effervescent، الكينة اللي كتذوب في الماء. و دوليبران 1 غرام simple comprimé، يعني اللي ما كتذوبش في الماء. و دوليبران 500 ساشي STS، ساشي يعني خنيشات، كاين اللي كيفضل الخنيشات عوض الكينات اللي كيذوبوا في الماء أو الكينات العاديين. وبالنسبة لدوليبران 200 سيبو، هادو قويلبات كيتعطاو للأطفال من عامين الفوق، سيبوزيتوار قويلبات. و دوليبران 150 سيبو كيتعطاو للأطفال من سنة فما فوق. و دوليبران 300 سيبو هذا كيتعطى للأطفال اللي من 5 سنين الفوق، الأطفال اللي عندهم الحرارة، الأطفال اللي داروا الجلبة ديالهم ممكن طلع لهم الحرارة، الأطفال اللي عندهم ألم من تيكونوا كينوضوا سنينات. وكاين دوليبران 1 غرام سيبوزيتوار، هذا بالنسبة للأدولت، الناس الكبار، لي زادولت. دوليبران 1 غرام سيبو قويلبات. دوليبران على فيتامين سي، هذا لو باراسيتامول زائد الفيتامين سي، هذا كيتعطى الناس اللي عندهم الرواح، اللي كيبغيو يقويو المناعة، عندهم حريق الراس والرواح، تيقولك تنفضل شي حاجة اللي تكون جامعة ما بين لو باراسيتامول والفيتامين سي. كنصحوهم بهاد دوليبران على فيتامين سي. افضل كومبريمي ادولت، افضل كومبريمي ادولت، هذا اسم دواء، المكون الأساسي ديالو تا هو الباراسيتامول، ممكن نصحو به كما كنصحو بدوليبران و سيتاميل. دولوستوب كومبريمي، دولوستوب فيه 1 غرام كومبريمي افيرفيسون، يعني اللي كيدوب في الماء. و دولوستوب 500 افيرفيسون اللي كيدوب في الماء. و دولوستوب 500 سامبل كومبريمي، يعني الكينات العاديين. وعندنا اسم دواء إفيغالغون 500 كومبريمي. إفيغالغون 500 كومبريمي effervescent اللي كيدوب في الماء. و إفيغالغون على فيتامين سي، هذا بحال دوليبران على فيتامين سي، فيه الباراسيتامول والفيتامين سي. وكذلك كيتنصح حريق الراس وفي الحمى والرواح والألم. و إفيغالغون سوليسيون، هذا محلول للأطفال، كنصحو به الأطفال من عامين الفوق على حسب الحمى والألم. بحال أبيريتيل سوليسيون للأطفال، كذلك كيتنصح الأطفال الحمى والألم، وكيتعطى على حسب الوزن، عندو العبار ديالو لداخل على حسب الكيلوات، كنعطيوه على حسب الكيلوات. كانت في الطفل 8 كيلو كنجرو حتى العبار ديال 8، كان 10 كنجرو حتى العبار ديال 10. هادشي غتعرفوه من بعد. المهم تعرفوا على أسماء الأدوية ولاش كتليق، الشرح كيجي من بعد. كاين دولي بيدياتريك، هاد دولي بيدياتريك بحال إفيغالغون و أبيريتيل، كيتعطى للأطفال، تا هو سوليسيون، و تا هو كيتعطى 3 ديال الأوقات على حسب الوزن.
وعندنا باغونتال 500 كومبريمي افيرفيسون، وفيها حتى هي باغونتال سوليسيون للأطفال بحال دولي بيدياتريك، بحال إيفيغالغون، بحال أبيريتيل. قلنا باغونتال 500 كومبريمي افيرفيسون اللي كدوب هذا للكبار، و باغونتال 500 سامبل كومبريمي يعني لي كومبريمي الكينات العاديين تا هو كنصحو به الناس الكبار. وكاين باغونتال 1 غرام افير، دوزاج 1 غرام افيرفيسون يعني اللي كيدوب في الماء كنصحو به الناس الكبار. و باغونتال 650 سيبوزيتوار قويلبات كنصحو به الناس الكبار. و باغونتال 500 ساشي خنيشات كنصحو به كذلك الناس الكبار. وعندنا اسم دواء باغاسفون كومبريمي افيرفيسون، باغاسفون كومبريمي افيرفيسون. دولامين كومبريمي سامبل. بانادول اكسترا، بانادول اكسترا. بانالجيك كومبريمي افيرفيسون، بانالجيك كومبريمي افيرفيسون كنصحو بها الناس الكبار. بانادول اكسترا كنصحو به تا هو الناس الكبار. بانادول اكسترا كومبريمي سامبل. بانالجيك 500 سامبل كومبريمي، بانالجيك 500 سامبل كومبريمي يعني سي بي الكومبريمي الكينات العاديين، الناس اللي ما كيفضلوش الكينه اللي كدوب في الماء حتى هي كنصحو بها الناس الكبار. كيف ما قلنا لو باراسيتامول مكون أساسي ينصح به لعلاج الحمى والألم بما في ذلك ألم الرأس، ألم الأضراس الأسنان، ألم العادة الشهرية، وبعض الآلام الأخرى. يعني ملي كيكون شي واحد كيجي عندك أول حاجة ممكن تنصحو بها هو لو باراسيتامول. والباراسيتامول كما قلت لكم كيتوجد في هاد الأدوية، في أسماء هاد الأدوية اللي قلنا كاملة. ملي كيجي شي مريض ما كتفتاش تفكر بزاف، تيقول لك دارني راسي، طلع عليا شويه ديال السخانه، اول حاجه كتفكر فيها هو الباراسيتامول. يمكن تعطيه دوليبران، يمكن تعطيه باغاسفون، يمكن تعطيه بانالجيك، يمكن تعطيه سيتاميل، يمكن تعطيه إيفيغالغون، يمكن تعطيه دولامين، يمكن تعطيه بانادول اكسترا، يمكن تعطيه افدول، يمكن لك تعطيه دوليغيم. ما قلناهاش هذا دوليغيم، هذا كيلاق للرواح والسخانة والألم. مهم باغاسيتامول ممكن تنصح به وانت مرتاح، هادشي غتعرفو، ومن بعد ما تخدم مع شي صيدلاني راه هو غادي يقولك الأدوية اللي كتعطى كتسمى لي كومبريمي دو كونساي ديال النصيحة. هادو أول حاجة ممكن تعطيها وانت مرتاح كما قلنا. كما قلنا 500 ملغرام و 1 غرام هذا ممكن تنصح به الناس الكبار. 500 ملغرام و 1 غرام تنصح به الناس الكبار. اما الدوزاج ديال 150 اللي كاين في السيبوزيتوار القويلبات والخنيشات، و 200 اللي كاين في القويلبات والخنيشات، و 300 ملغرام اللي كاين في القويلبات والخنيشات، هذا كتنصح به الأطفال والرضعاء. إلا كان طفل صغير
حديث الولادة كتعطيه دوزاج ديال 100 ملغ. إلا قالت لك ماما راه جلب وخاف تطلع ليه سخانة وهذا وهذا والحريق، كتعطيه 100 ملغ سيبوزيتوار، يعني قوي البات. وملي كيوصل لسنة كتولي تعطيه 150 ملغ، ومن فوق عامين كتولي تعطيه 200 ملغ، ومن 5 سنين الفوق كتعطيه 300 ملغ، وانت مرتاح. هذا كل ما كيتعلق بالباراسيتامول. نتمنى تكون هذه الحلقة بسيطة وسهلة وخفيفة، وتزيدوها هي المعلومات ديالكم، ونتمنى لكم حظ سعيد إن شاء الله. وإلى حلقة أخرى من حلقات تعلم مهنة مساعد الصيدلي في بيتك. إلى اللقاء.